صارت problème une masse تاع تريسيتي، كانت دايرة مرت خالي البندويل تشعل باش تخن البيوت. Finalement كانت une masse، ترتقت الحاله. انا كي سمعت الترتيق قلت بالك chauffe-bain ولا. Finalement خرجت لقيت وليد خالي مسكين خارج مغموم من هنايا. دوكا حنايا وين راح نروحوا، وين راح نريحوا، وين راح نباتوا، وين راح رايحين؟ الدار ما كاش، تحرقت قاعيتي، كلش فيها تنحرق، ما قدرناش، ما كان ني رئيس. راني مريح بحوايجي هنايا شغل ما جيت من الخدمه، انا كنت خدام، جيت لقيت الدار محروقه، ما على باليش واش كاين، كلش راح، واش كان راح. شغل كي تهضري مع الحال اختي، شغل هذا رئيس بلديه حطوني انا، بكون كنت انا رئيس بلديه، هادو الناس normalement يرحلوا قبل بزاف ناس. راك شوفي الحالة كيفاش راهي، بلا ما نزيد نحكي لك، هذه هاي تحرقت كاع البيت. احكي لي. الحمد لله. كيفاش طفيتي النار؟ وحنا درنا اللي علينا ب tuyau، كنا نطفيو في النار، حاجة اللي نقدروا عليها. Bon، حاجة اللي نقدروا، خاطر النار كانت بزاف، ما تقدريش.